كتشوف واحد ولد بلادك ظاهره، بغينا ولا كرهنا، انا ما كنتفقش مع داكشي اللي كيقول، ولكن هاد خونا ظاهره عالميه. ولكن كتشوفو ما مأطرش، ما عندوش team، ما عندوش des assistants، ما عندوش ال PR. وفي المقابل كنشوف جمهور جالس كيصفق ليه باش يخاطر براسو. هنا كيضرني خاطري. وكتشوف انه يقدر يبني شي brand ولا يبني شي produit ويضرب الملايين ديال الدولارات بهذا ال brand اللي عنده. وهذا خوتي خواتاتي هو الفرق بين لوغان بول اللي باني برايم وغادي يولي مليونير، والياس المالكي ديالنا اللي ظاهره وكل مرة كيتشد. ما كاينش تاطير، ما كاينش فريق عمل محترف داير به، وما كاينش mindset. راه بحال شي لعاب ديال الكره جد موهوب ولكن كيتريني براسو، ما يمكنش يربح، خصو مدرب. انت خويا الياس راك في ال terrain حاني راسك ولاعب، خاصك شي واحد في المدرجات الفوق مع الجمهور اللي كيشوف شنو داير بيك، يكون عندك واحد ال playbook، تكون عندك واحد استراتيجي، يكون عندك واحد جدول عمل، يكونوا عندك KPIs، وتبقى اللمسة ديالك فوق من هادشي كامل. راه اكبر يوتيوبر في العالم هو مستر بيست، عنده اكثر من 327 مليون follower، عنده اكثر من 62 مليار ديال المشاهدات في قناة وحده، ولكن دايرة به واحد ال team كيقولوا ليه شنو يقول وشنو ما يقولش باش ما يضربش في الحيط، دايرين به محاميين كيفاليديو معاه السكريبت. غادي تقولوا لي خويا عزيز ولكن راه مستر بيست كيخسر فلوس بزاف. لا، اول فيديوهات ديالو كان كيجلس وكيبقى يحسب من zéro حتى المليون، حتى شي واحد ما دارها، وكان كيجيب مشاهدات بلا ما يجبد عليه.